لا. شوية اللي كاع مرحبا مزيانه، مرحبا بنادم وحقهم، وفهمني اش بنقول. حطونا عند الزريقه تشدك التقليقه، مابقاش تشدك الدار. حتى اللي بغى يجي كيجي عند الناس اللي ياكل ماكله نقية وماكله زوينة. السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد وان شاء الله جولة جديدة اللي غادي نكتشفوا فيها اكثر ناس كيصايبوا الطون. صراحة انا كيعجبني الطون بزاف بزاف، وبغيت نشارك معكم اشهر ناس اللي كناكل من عندهم انا واللي كنشوفهم حتى في الفيديوهات الناس كيمشيو ياكلوا عندنا. اليوم غادي نكتشفوا معكم وبكم، غنكتشفوا هاد الناس هادي وغنديروا جولة ديزا الكلام وغنشوفوا اشهر الاطباق ديال الطون. الاخوان جولة جديدة وفيديو جديد وان شاء الله غتكون رحله ممتعة الاخوان. واخيرا الاخوان وصلنا للقريعه، ان شاء الله دابا غادي نمشيو غادي نشوفوا شي واحد اللي كيدير الطون. الطون الاخوان راه كيعجبني انا صراحة، وكاينين الناس اللي كيصرعوه. اليوم غنشوفوا على الاساطير اللي كيصرعوا الطون. دابا غنمشيو عند واحد اسطورة الاخوان كيصرع ليا الطون. السلام عليكم حسن، السلام سي نص اخويا معتبر ديال التمساح، ديال التمساح. كلشي كلشي الامور مزيان والله الا كلشي بخير. الله يحفظك خويا، اخويا راه كاع الناس كيشكروك. ضروري حنا راه خدامين بالصفا. والطون يا حسن خويا، بغيت واحد الكلمة قول باش تعرفها. الناس راه طلبوا لك باش تركب شوية الليكات. مرحبا مزيانه، مرحبا بنادم وحقهم، وفهمني اش بنقول لك. والله حقهم. غدا نديروا الليكات. تحية خويا مروان، ها هو كلمة. خونا حسن راه وهاد الحباب هادو راه دل رجوله والتعامل وماكينه يديك على رزقك ماشي على فرديك. اخويا اللي قالت راه ماشي ديما كيكونوا صحيين، باش تعرف. ياك اخويا المرة كتكون الليد اكثر من اللي قالت. معقولة باينة. ودينا حنا الحمد لله. هايا كالي شوف ما كاين والو. ها انت واد غالي. نعم. واللي ما خلص هنا يخلص ليه. وانت يبارك لك الله. تحياتي ورمضان مبروك. الله يحفظك الله يحفظك. خلي ترى وصل 200 درهم المعلم، شي كثير. المومو شوف زنقه d'origine، ها زومي ليه. راه خبرك واحد القضية غادي نقولها لك. راه اوعر حاجة هي تحيد على المغاربة الماكلة. زيد عليهم في كل شيء، ما تزيدش عليهم في الماكلة. فهمني اش بنقول لك. الساندويتش ديالنا ديال الطون اللهم بارك هو هذا، فيه بطاطا مسلوقة، فيه الروز، فيه الطون، فيه طريفات كبار ديال الطون اخوان. والطون اللي فيه راه الطون authentique. ومن بعد الاخوان غادي نقول لكم شكون اللي احسن، واش authentique ولا طون. صراحة ساندويتش زوين وعامر مزيان، عامر مزيان، يعني الا ضربها واحد غيتشبع. الساندويتش ديالنا اللهم بارك ما شاء الله، غنضربوا منه اول عضه ونقول لكم كيفاش جا. ولكن انا ثقة الاخوان في حسن كيصايب شي ساندويتشات اللهم بارك. يا بسم الله. لا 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 ورا كلشي صحي. ها كاين الفرماج، كاين الطون، كاين الروز. صراحة واحد ال combinaison زوينة وصحية، ولكن الطون تعرف عند من تاخذ. بحال حسن اللهم بارك. كل عضه كتحس بها بحال اول مرة غادي تذوق. طون طون الاخوان، طون كاينين الناس مختصين ومحترفين فيه، وحسن اللهم بارك. وهذه هي اللقمة الاخيرة، لقمة شهية الاخوان. الاخوان دابا سالينا الماكلة ديالنا وغنمشيو نخلصوا السيد. خويا حسن شحال النص اخويا؟ 9 10 11. شوف 9 درهم 10 درهم 11 درهم، ولكن طون naturel معلم. وحق الله العظيم داكشي واعر، واللي عنده ياكل واللي ما عندوش هو مرحبا، واللي كتوحم والله الا فابور تاكل حتى تشبع، قسما بالله اللي كتوحم تجي تاكل تتشبع تتولد. عند حسن مولطون دعيو معنا بالتوفيق ان شاء الله، والله يجازيكم بخير ورمضان مبارك سعيد. وعرفتي الاخوان كتجي الدور هنا في القريعه صراحة. القريعه مشهورة بال d'origine ومشهوره بال pièce الحر، وان شاء الله اليوم غادي نكتشفوا القريعه معروفة بحوايج اخرى الاخوان، بزاف ديال الحوايج à part الحوايج الملابس زعما اللي d'origine، à part الكوبرا ولاكوست. القريعه راه معروفة بزاف ديال الحوايج، والقريعه راه زعما عندها تاريخ، راه من اقدم الاسواق الشعبية الاخوان. القريعه راه عندها تاريخ كبير. السلام عليكم. وعليكم السلام خويا، مرحبا. بخير؟ كي داير خويا؟ بخير؟ لاباس عليك؟ الله ينصرك. الله يحفظك. صيفطنا شي نص. صيفطنا شي ساندويتش. مرحبا خويا، حتى الاول مرحبا. الله يحفظك. الله يحفظك. مرحبا. صوب خويا دابا بلاش. ها هو عبد الرحمن شنو ديال الحار خويا؟ كلشي كلشي فرماج كلشي. مرحبا. محمد صبري ما كانش فرماج عنده هنا. رايح امي فرماج واحد لا فرماج. هلا خويا مرحبا. كيتشوب مايونيز، كيتشوب ديال الكيتشوب مايونيز عبد الرحمن. جا عند الزريقه، جا القريعه. قال لك الا جيتي للقريعه وما كليتيش الطون عند الزريقه تشدك التقلاقه، ما بقاش تشدك الداخل. وهذا هو الساندويتش الاسطورة، اسطورة ديال زريقه. زريقه من اقدم الناس اللي كيديروا الطون في القريعه، معروف قديم وكيصايب واحد الطون، والاختصاص ديالو الاخوان هو طام. ما كيخدمش شي طون اخر من غير طام. الصراحة بالي الساندويتش اللهم بارك مشارجي مزيان. دابا بقى لينا الا نشوفوا المذاق ديالو. يا بسم الله. الخبز هو رطب، ماشي قاصح. الخبز اللي كيكون قاصح ملي تقطعو يجرحك في فمك، ولكن الخبز رطب. يا بسم الله. صراحة في واحد المذاق استثنائي، واعر وتا طام لا يعلى عليه صراحة، طام لا يعلى عليه. الخدمة ديال طام ماشي ديال طون اخر، ولكن بجوجهم على الساندويتش الاول ولا الثاني والله الا واعرين بزاف. و غير وقت كتبقى اختلاف في اللمسات، كل واحد وكيفاش كيدير la touche ديالو، وداك الشيء اللي كيخلق ال différence ما بين هذا وهذا. ولكن داك الشيء والله الا بنين، كل واحد والمذاق ديالو، ولكن طام لا يعلى عليه. الزيوت المشبعة. وكيف العادة اخر لقمة الاخوان. ساندويتش والله الا رائع رائع، اللهم بارك. وكتشوفونا كنكثروا من هاد واعر واعر رائع، راه ماشي حنا ما كنجيوش بطريقة عشوائية كنختاروا هاد الناس، راه حتى كنسمعوا عليهم وكنقلبوا عليهم مزيان عاد باش كنجيو هي عند الاساطير باش نوريهم لكم. حتى اللي بغى يجي كيجي عند الناس اللي ياكل ماكله نقية وماكله زوينة. اي واحد مشينا عنده راه درنا عليه بحث وبحثنا عليه باش جينا عنده، ماشي غير جينا بطريقة عشوائية اللي لقينا صورنا معاه. بالعكس كنجيو عند الناس اللي عارفين عندهم النقاق وشي حاجة اللي ما غاداش تضرنا حنا كصناع محتوى، ما غاداش تضرنا انك انت مشيتي تقديتي عند واحد ورينا لك حنايا، فهمتي؟ هادشي اللي هاد المحتوى لاش دار اصلا. والخوت زريقه راه لا يعلى عليه، واعر واعر صراحة، عنده واحد الساندويتش اللهم بارك. خويا زريقه تبارك الله عليك، داكشي واعر، الله يعطيك الصحة. شحال اخويا هذاك الساندويتش؟ فرماج ياك؟ فرماج 10 دراهم. الله يحفظك الله يحفظك. لا لا داكشي واعر، الله يعطيكم الصحة. مرحبا اخويا مرحبا، ما يحتاجش نهضر عليه. الله يحفظك الله يحفظك. بدات واحد الشتيوه اللهم بارك صراحة، ولكن حنا مازال مستمرين، واخا الشتا واخا اي حاجة حنا مستمرين، وغنوريكم ان شاء الله بلايص اللي تاكلوا فيهم وبلايص زوينين. والاخوان بالنسبة للبلاصه في كاين حسن وزريقه راه كاينين في نفس الشارع، بلاصتهم هي زنقه d'origine، مع الدخلة عند الباب غتلقى زريقه هو الاول، وغير تزيد واحد جوج خطوات غتلقى حسن. حسن تا هو الاخوان ولا زريقه راه بجوجهم عندهم واحد الطون معتبر واعر واعر بزاف. كنصحكم انكم تجيو، والا كنتو باغيين الطون انكم تجيو وتاكلوا عند زريقه ولا حسن، راه ما غاديش تندموا الاخوان. عند واحد العواصر هو الاخر غنمشيو نضربوا واحد العصير معتبر الاخوان، غادي تكتشفوه معنا. شي عصير اخويا يكون معتبر. يا بسم الله. اخوان انتم تشوفوا معنا احسن عصير دابا، خاصكم تجربوا والله الا خاصكم تجربوا. الحمد لله. غادي نزيد الاخوان شي واحد اخر شواعر واحد. الله والله الا الاخوان فيه واحد المذاق ما عرفتش انا باش مصنوع، ولكن الاغلبية فيه البنان. 3 دراهم الكاس الاخوان، ولكن راه غتذوقوا عصير، عصير مليح. وحتى لهنا الاخوان غادي تكون الجولة ديالنا سالات. صراحة كانت جولة ممتعة، ذقنا فيها الطون الاخوان راه من اعز الاكلات عندي انايا صراحة، اللي نقدر ناكلهم، اللي كنزعم انني ناكلهم على برا. نشوفكم على خير، وما تنساوش الا كان كيعجبكم هذا المحتوى تخليو لي البلايص اللي كيعجبوكم واللي كتشوفوا اننا نقدروا نمشيو نجربوا فيهم اكلات غريبة ولا اي اكله اخرى. خليوها لي في ال commentaire، ان شاء الله غادي نشوف اكثر commentaire كيجيب لي like وغادي نمشيو نجربوا الاكلة اللي كاينه. ما تنساوش تابوناو معنا في القناة، ولا عندكم شي تساؤل بغيتو توجهوه لينا صيفطوا لنا في الانستغرام، غادي نخليه لكم هنايا، ونشوفكم على خير.